مرحبا بكم خوتي، برنامج قردوش شو. بلا شك عرفتوا الضيف ديالنا. شكرا لك خويا قردوش، مرحبا بجمهورنا. قول لي سي سبع، كيف دايرة حياة في الغابة؟ صعيبة، خاصك تكون قوي باش تقدر تسيطر على الوضع او تضمن البقاء ديالك. يعني كاينه مطاردة بين باقي الحيوانات. كاينه، حيت باش تبقى حي خاصك تقاتل او تفرض وجود. سي سبع، واش عمرك تعرضتي لهجوم من باقي الحيوانات؟ تعرضت لهجوم بزاف ديال المرات، حيت لا تافقوا عليك باقي الحيوانات صعيب تواجههم بوحدك. واش السبع عمرو حس بالضعف؟ حس بعد. حسيت بضعف فاش كيموت ليك اقرب واحد ليك؟ والله فيها. قول لي اسنو كتعرف على عسيله؟ ما تعرفي. دابا علاش كتسولني هذا السؤال؟ ولكن عسيله قال لي بلي واحد النهار هجم عليك، واش هذا الشيء صحيح؟ احترم راسك، انا سبع ملك الغابة، ماشي اي واحد يهضر عليا بهذه الطريقة. برد برد خويا سبع، غير مشاهدين بغاو يعرفوا الحقيقة. لا ما غنجاوبش حيت اصلا مجرى والو. صافي سي سبع غابرد، ما نسولكش ثاني. ما تبقاش تحكر عليا بزاف. الا بغيتي هذه الحلقة تكمل قول لي سبع، واش عندك شركة الحياة ديالك؟ شفتي دباه انت فتي حدودك، راه عيقتي عليا. لا اسمح لي سيدي سبع، قول لي واش في غابه نقدروا نلقاو تعاون بين الحيوانات؟ كاين، حيت بزاف ديال الحيوانات كيعيشوا قراب من بعضهم، او الا دعا الضرورة كيكون تعاون. تقدر تقول لي شنو هما المواقف اللي كيكون فيها تعاون؟ كيكون تعاون في بزاف ديال الحوايج، مثلا في الاكل او في الدفاع على الاخر، كاين بزاف. فهمتك. واش السبع كيعاون حيوانات الضعاف؟ بطبيعة الحال كنعاونهم، حيت في اي هجوم كيصبهم كنكون في جنبهم باش نحامي عليهم. هذا الشيء مزيان، يعني غابه في امان. دائما الغابة في امان مادام انا اللي مستلم سلطة عليها، حيث حتى واحد ما يقدر يقرب ليها. واش السبع عمرو تعرض مواجهة مع البشر؟ تعرضت لمواجهة مع البشر، لكن كنت غنموت فيها. واش السبع عنده شي اصدقاء؟ صراحة لا، حيت ما بغيتش المشاكل، كنفضل نبقى بوحدي حسن ليا. هذا الشيء جميل. شكرا لك سي سبع على الحضور ديالك البرنامج قردوش شو. شكرا لك خويا قردوش، اسمح لي بزاف. شكرا لك سي سبع على الحضور ديالك البرنامج قردوش شو. شكرا لك خويا قردوش، اسمح لي بزاف. شكرا لكم على المشاهدة، ما تنساوش تدعمونا باش نكملوا. تهلاو. يعني شعبان لا.